الغزالات رمضان كريم إن شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا إن شاء الله. اليوم معسلة رائعة جدا، مقرمشة وطرية من الداخل. معسلة اللي تبغوها الكبار والصغار ومشهورة جدا اللي هي البنانة أو معسلة. السلام عليكم، كديرين؟ لاباس عليكم؟ كلشي بخير ان شاء الله، تكونوا بخير وعلى خير وبصحه جيده واحوال طيبه يا رب. سمحوا لي غبرت عليكم بزاف لظروف صحيه، الحمد لله اللي تجي من عند الله، الحمد لله. المهم اليوم ان شاء الله غندير معكم حلوه البنانه او الشبكيه ديك الطويله. المهم كل واحد شنو تيقول ليها. تنحتاجوا المقادير التاليه ان شاء الله. عندنا 3 الكيسان ديال الماء، 3 الكيسان ديال الماء ديال العنبه، اي ما يعادل كل كاس فيه 100 غرام. اللي بغى بالغرام فعندي 300 ملي ديال الماء، وعندي 300 غرام ديال الدقيق، 300 غرام ديال دقيق الفرص، دقيق الابيض 300 غرام، يعني قد الماء قد الطحين. وعندي كاس لارب ديال العنبه ديال السميد او دقيق الفينو، سميد رقيق او الفينو، دقيق القمح الصلب او سميد الرقيق جدا. عندي 70 غرام، 70 غرام او كاس لارب ديال العنبه. عندي معلقه ديال العسل وقريصه شويه ديال الملحه، نص معلقه. وعندي 4 كاس من زيت النباتيه ما يعادل 50 ملي، وكيس من الفانيليا. الصراحه وصفه سهله جدا جدا جدا. عندي كاسرونه غنحط فيها 3 ديال الكيسان اللي قلنا كل كاس من فئه 100 ملي، يعني 300 ملي هنا عندي في الكيسان. غنحط فيها، غندير فيها شويه د الماء في هذا الماء اللي حطيت، وغندير معلقه ديال العسل. ما تكتروش العسل باش ما تخطفش ليكم. هيا معلقه ديال العسل. ونردوها على النار تغلي. نسيت ما قلت لكمش، ضفت القرصه ديال الملحه، ثم نضيفوا الزيت وكيس الفاني او الفانيليا. الى عندكم فانيليا سائله من الاحسن. ونخليو نحركو ونخليو الخليط حتى يغلى. اول ما يبدا يغلي ليا غادي نطفي النار عليه ونرفعوه من النار، ونبداو نحطو المقادير ديالنا. نحطو السميده، انا عندي هادشي كلشي مغربل. نحطو الطحين، نحركو مزيان ثم نقلبوه في واحد الصحن ولا طبسيل باش نعاودو نعجنوه واحد شويه، باش الا كانت فيه شي كتله نحيدوها. على فكره ممكن تضيفوا بيضه، ولكن ما ننصحكمش بها، حيت فاش ديروا البيض المعسله ديالكم تطرطق، فمن الاحسن ما ديروش البيض. انا درتها بالبيض ودرتها بلا بيض، ومن الاحسن بلا بيض احسن. تندلكوها واحد شويه، غير واحد شويه. ها هي العجينه تتجمع لينا وما تتلصقش. ثم تنقسموها على جوج، وغنديروها ان شاء الله في البوش او في الكيس الحلواني.
أنا درتها في هادو، عاد غنديرها في البوش لاخر. هذا هو الراس ديال البوق ولا ما عرفتش شنو تيقولوا ليه، المهم خصو يكون مسنن بحال هكا فيه دوك السنينات صغار. ممكن تستعملوا حتى البوق العادي ديال الحلوى. ايوا يا الغزالات، ايوا ونبداو نخرجوا. من الاحسن نحاولوا نديروهم قادين وحده قد الاخرى، ونقدوا ليهم نقدوهم من التحت. ممكن ديروهم كاملين وتا الاخر عاد تقدوهم باش تكسبوا الوقت. نخليهم واحد ل10 دقائق، نخليهم حتى ينشفوا 10 دقائق ربع ساعة، المهم ضروري خصهم ينشفوا شوية. ايوا يا الغزالة، ونمشيو ناخدو كاسرونة ونديرو فيها الزيت ونخليوها تسخن واحد شوية ونبداو نقليو. وخص تكون عندنا العسل حدانا. انا هاد العسل صايبتها نقول لكم 2 كيلو ديال السكر في طرود الماء، تخليوها 40 دقيقة وتحطوا فيها حامضة. فاش تسل لكم الحامضة بحال هكا يعني راه العسل واجد. تناخدو نرجعوا للمعسلة ديالنا. هذه راه القلية الثانية، ما صورتش لكم القلية الأولى. المهم ناخدو هذا، ناخدو البنانة ديالنا ونبداو نقليو. النار تتكون متوسطة، ماشي مجهدة وماشي قليلة. إلا درتو النار قليلة تتعجن، وإلا درتوها ممكن تحل، وإلا درتوها مرتفعة درتوها مجهدة عاوتاني تتخطف غير من الفوق وتتبقى معجنة من الداخل. صافي وتنبداو نقليو حتى تاخد اللون ذهبي. نوسعو خاطرنا معاها غير بشوية. أنا في الصراحة بغاو ليا هادي على الشباكية. هادي هادي تتعجب الدراري بصراحة حتى حنايا، وساهلة ما تتشدش الوقت، يعني خلال ساعة ممكن تكوني ساليتي وقليتي ودرتي كمية. على فكرة إلا بغيتو تدوبلو الكمية تدوبلوها، حيت بصراحة ما تتعطيش بزاف. ودابا هي خدات اللون الذهبي اللي بغينا، خدات اللون اللي بغينا، ونحطوها في العسل. العسل تيكون بارد بلا ما تسخنوه، حيت أصلا غدفيها فاش تحطي فيها هاد المعسلة وهي سخونة غدفى بلا يعني ما محتاجاش. صافي يا لاله، ونخليوها في العسل تعسل واحد شوية، واحد 10 دقائق، ثم نصفيوها.
وبالصحة والراحة. الغزالة ديالي وصلنا لنهاية الفيديو. هذه هي الشكل ديال المعسلة ديالنا، صراحة رائعة جدا، غير جربوها بعينيكم مغمضين وتصدق لكم من أول مرة. نتمنى تعجبكم الوصفة وشكرا وإلى اللقاء. ما تنساوش الجيم، الغزالة ديالي جيم جيمو، وما تنساوش الابوني. شكرا وإلى اللقاء.